في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هديه إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أحبتي في الله، إخواني وأخواتي، ما أحلى اللقاء على مائدة القرآن وسنة النبي العدنان صلى الله عليه وسلم. ما أحلى هذا الاجتماع على ذكر الله سبحانه وتعالى وعلى طاعته. وما أجمل الدنيا بدون مجالس الذكر. لن يستقيم والله حالنا، ولن ترتاح قلوبنا، ولن تهدأ نفوسنا. تزول تلك الهموم والأحزان والغموم من صدورنا ومما نتعرض به من الفتن بمجالس الذكر. فمجالس الذكر أحبتي فيها الراحة والسعادة والطمأنينة، وفيها السعادة الأبدية، بل هي العمل الصالح الذي يتقرب به العبد إلى ربه سبحانه وتعالى. متى ما وقف الإنسان وقفة صدق مع ما يتلى عليكم وما توعظون به، كما قال الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم. أسمعت؟ لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. الرابعة: ولهديناهم صراطا مستقيما. الله أكبر. متى ما استفاد الناس، إخوة وأخوات، من مجالس الذكر ومن هذه المخيمات التي تنشر الخير والنور والهداية وتدل إلى صراط الله المستقيم، نالوا بإذن الله هذه الفضائل العظيمة. هم خير الناس وهم أفضل الناس. لكان خيرا لهم فقط لا، وأشد تثبيتا، أشد ثبات على الحق وعلى الصدق وعلى الكتاب وعلى السنة، وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. فهم عند الله في منزلة عظيمة، لأن الله سبحانه وتعالى قد أحب أهل مجالس الذكر وأوجب لهم محبته وغفر لهم ذنوبهم وكفر عنهم سيئاتهم وأعطاهم تلك الفضائل العظيمة ما لا يخطر على بال. فإن الله يقول لأهل مجالس الذكر: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. ما أعظم هذه الفضائل. لكن الناس غافلون، لكن الناس لهون، لكن الناس في غفلة، في داء عظيم وهو داء الغفلة. أيام معدودة تنال فيها تلك الأجور العظيمة، وأنت أخي الحبيب، أنت وأسرتك ومن تحب غافل عن هذه المجالس التي تزيدك رفعة ومنزلة عند الله. فاحمدوا الله يا أهل أبها، احمدوه على هذه النعمة، أن هيأ لكم هذه الخيمة المباركة، وأن أقام لكم هذه المحاضرات وهذه الدروس التي تدلكم على الخير وترشدكم إلى الحق وإلى الصدق وإلى اليقين. احمدوه، ووالله لو حمدتموه سبحانه وتعالى ما ساوى ذلك نعمة واحدة من نعمه سبحانه. لك الحمد يا مستوجب الحمد دائما
على كل حال حمد فان لدائم، وسبحانك اللهم تسبيح شاكر لمعروفك المعروف يا ذا المراحم. فكم لك من ستر على كل خاطئ، وكم لك من بر على كل ظالم، وجودك موجود وفضلك فائض، وأنت الذي ترجى لكشف العظائم، وبابك مفتوح لكل مؤمل، وبرك ممنوح لكل مصارم. إليك توسلنا بك اغفر ذنوبنا، وخفف عن العاصين ثقل المظالم، وحبب إلينا الحق واعصم قلوبنا من الزيغ والأهواء يا خير عاصم. إنه داء الغفلة عباد الله، إنه داء يصد عن ذكر الله، بل يقسي القلب ويبعده. إنه ذلك الداء الخطر على أقوالنا وعلى حياتنا، داء فيه التكاسل عن الطاعات والبعد كل البعد عن رب الأرض والسماوات، داء فيه الهموم والغموم والأحزان، على عكس ذلك دواء الذكر ومجالس الذكر التي فيها الراحة والسعادة والأمان والاطمئنان. هل عرفت أخي؟ هل عرفت ذلك الداء؟ إنه داء الغفلة، ولا تكن من الغافلين، هو حديث وهو موضوع محاضرتنا هذه الليلة. إنه داء الغفلة، فكم أهلكت الغفلة من خلائق، وكم أفسدت من قلوب وصدت عن حقائق، وصف الله بها أعداءه الكافرين والعصاة الظالمين من أهل ناره الخاسرين. اسمع ماذا قال الله، وتأمل معي وتدبر معي كتاب ربك، ففيه الخير والهدى والنور في الدنيا والآخرة. قال الله: واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا. ماذا يقولون؟ لما رأوا عيانا علامات القيامة، ورأوا أنهم على باطل، ورأوا أنهم في زيف وفي غفلة، قالوا: يا ويلنا قد كنا في غفلة، يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. نعوذ بالله من أهل الغفلة. واسمع كذلك وتأمل معي ذلك الخطاب الرباني لمن؟ أتدرون ذلك الخطاب لمن؟ للأمة كلها، ولكن أولا هو لحبيبنا صلى الله عليه وسلم، قدوتنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. يأمره ربه ويخاطبه خطابا بليغا له خاصة ولأمته عامة إلى يوم القيامة. اسمع ماذا قال الله. يقول الله لنبيه: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال. يأمره ربه بأن يكون ذاكرا في كل أحواله، في حله وترحاله، في يقظته، في كل حياته صلى الله عليه وسلم، ثم ينهاه بأن لا يكن من الغافلين. ولا تكن من الغافلين. أولئك القوم أهل الغفلة عمت نار الغفلة في قلوبهم، فعاشوا والعياذ بالله عيش البهائم. وقليل والله من عرف الغاية التي خلق من أجلها وسعى إلى تحقيقها، فسلم
من ضرر الغفلة وشرورها. فيا من أردت السعادة في الدنيا والآخرة، قف معي هذه الوقفة 50 دقيقة ساعة، نقف أنا وإياك في سفينة النصح على شاطئ الأمان قبل أن ننتقل من هذه الدار إلى دار أخرى فيها الحساب والعقاب. قف معي أخي وأختي لنعبر ذلك البحر الفسيح، بحر الإسلام والدين الحق، عسى أن نصل سويا إلى دار النجاح. قف معي أخي وحاسب نفسك، وأنت في هذه الإجازة، وأنت مع عمرك الطويل أو القصير، هل أنت من أهل الغفلة؟ اسأل نفسك واسألي نفسك أختي، ولنسأل أنفسنا جميعا، هل نحن من أهل الغفلة؟ إن كنا كذلك فلنحاسب أنفسنا من هذه الليلة، من هذا الوقت، لنحاسب أنفسنا وأقوالنا وأفعالنا حتى لا يستفحل هذا الداء في كل حياتنا فتنسينا الغفلة ما خلقنا من أجله. أخي الحبيب، أختي المسلمة، لقد استفحل داء الغفلة وكثر أصحابه في كل مجتمع وفي كل مكان، فترى الأكثرين كما يقال سكارى لا يدرون إلى أين يسيرون، حيارى تائهين، نسوا ماذا بعد الحياة، نسوا الأجل، نسوا ساعة الرحيل، نسوا الموت وسكراته، نسوا القبر وضمته وأهواله، نسوا هول المحشر والصراط وكلاليبه، نسوا النار وفظائعها. لقد انشغل الخلق عن الطاعات وأعرضوا عن فعل الصالحات وأقبلوا إلى دار الغرور ومستوطن الشرور والموبقات. ترى ذلك في أحوالهم، ذاك مشغول بتجارته وتكثير أمواله من حلال أو حرام. والله قالها لي أحدهم وناصحته وقلت له: يا أخي، هذا المال من حلال أم من حرام؟ قال: لا أعلم من حلال أم من حرام، أنا أجمع فقط. قلت: اتق الله يا أخي، الإنسان لا بد أن يقف، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح: يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ أمن الحلال أم من الحرام. غفلة. ترى ذاك مشغول بزراعته في ليله ونهاره، وهذا مشغول بحساب رصيده الفاني. بل ربما بعض الشباب والفتيات عاكف على الشهوات والموبقات، يلبي شهواته البهيمية، غارق في أنواع المعاصي والذنوب، يختتم يومه بمعصية، يفتتح يومه بمعصية ويختتمه بمعصية. نسأل الله السلامة والعافية. غفلة. وآخر لا يدري لما خلق ولا ماذا يجب عليه. خلق سيطرت عليهم الغفلة وكستهم من ثيابها ألوانا. قال نصر ابن محمد السمرقندي، واسمع للكلام النفيس، قال: الناس يصبحون على 3 أصناف: صنف في طلب المال، وصنف في طلب الإثم، وصنف في طلب الطريق. فأما من أصبح في طلب المال فإنه لا يأكل فوق ما رزقه الله له، وأما من أصبح في طلب الإثم لحقه الهوان والإثم، وأما من أصبح في الطريق أو في طلب الطريق فهو مع الله ولله وبالله، آتاه الله الرزق وأعطاه الطريق وثبته إليه حتى أحسن خاتمته. فيا سبحان الله، أيننا عن طريق الحق والاستقامة، وأن نبتعد كل البعد عن أوصاف أهل الغفلة. أحبتي، إخواني، أسوأ ما في الغفلة أنها تبعد صاحبها عن من؟
عن الله. الله سبحانه وتعالى الذي خلقك ورزقك وأعطاك وكفاك وآواك ومن كل شيء أعطاك سبحانه، يريد منك أن تذكره وأن تعبده وأن تطيعه وأنت بعيد عنه، بعيد عن الله. شغلتك الدنيا بزخارفها. إذا ذكر الله لم يكن ذلك الغافل من الذاكرين، وإذا قرئ القرآن لم يكن ذلك الغافل من التالين، وإذا صلى الناس لرب العالمين لم يكن من المصلين، وإذا بادر أهل الطاعات إلى طاعاتهم لم يكن من المبادرين. قال ابن القيم، واسمع للكلام النفيس: على قدر غفلة العبد عن الذكر يكون بعده عن الله. أسمعت؟ أتأملت ذلك الخطاب الرباني لنبينا؟ واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. حنين قلوب العارفين إلى الذكر وتذكارهم عند المناجاة بالسر، وأجسادهم في الأرض سكرى بحبه، وأرواحهم في ليل حجب العلا تسري. عباد عليهم رحمة الله أنزلت، فضلوا عكوفا في الفيافي وفي القفر، وراعوا نجوم الليل لا يرقدونه، بإدمان تثبيت اليقين مع الصبر. فهذا نعيم القوم إن كنت فاهما، وتعقل عن مولاك آداب من يدري. فلا عيش إلا مع أناس قلوبهم تحن إلى التقوى وترتاح للذكر. الغفلة إخواني وأخواتي طريق ذو شرور. إذا سلكه الواحد منا أوصله إلى ماذا؟ إلى الراحة؟ إلى السعادة؟ إلى الجنة؟ لا، أوصله إلى النار، وبئس القرار إن مات على هذا والعياذ بالله. لكن العلم صيد والكتابة قيده، ومن كان معه قلم فليكتب. للغفلة علامات ومظاهر وعلاج. للغفلة إيش؟ ها يا أحبابي معايا ولا غافلين؟ أسأل الله أن لا يجعلكم من الغافلين وأن يجعلكم من الذاكرين. إذن للغفلة إيش؟ علامات ومظاهر وعلاج. ربما لا نستطيع أن نفيها اليوم لضيق الوقت، لكن نذكر بعضا منها. أول علامات أهل الغفلة هجر القرآن وعدم ذكر الله تعالى. اسمع ماذا قال الله سبحانه وتعالى: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. هجر القرآن أحبابي تدبرا وتلاوة، هجر تحكيما وتطبيقا. ربما ذلك الغافل يطالع الصحيفة والمجلة الخليعة والكتاب الهابط والجوال طيلة يومه أكثر من قراءته للقرآن ومن ذكره للرحمن سبحانه وتعالى. غفلة وبعد عن الله سبحانه وتعالى. بل ربما من يشاهد تلك القنوات ويشاهد تلك المواقع الإباحية فهو أشد غفلة وبعدا والعياذ بالله وإعراضا. فقد قال الله سبحانه وتعالى عن أولئك: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها
وكذلك اليوم تنسى. والله لا شيء أفضل حياة وراحة وسعادة وأنسا للإنسان من كتاب ربه سبحانه. يعيش مع الإنسان مع الكتاب تلاوة وتدبرا وخشوعا وخضوعا وإنابة وتوكلا لله، لأنك تسمع كلام الرحمن وتترنم بآيات الرحمن سبحانه وتعالى. فلا شيء أفضل من ذلك، أفضل من الجريدة والمجلة والجوال وتلك المواقع التي يشغل الإنسان بها وقته وهو محاسب عليها يوم القيامة. لا شيء يعدل إيماني بقرآني، فالله أحيا به الدنيا وأحياني. آياته كلما في مسمع سكبت، يزداد قلبي بها صحوا ووجداني. آياته جل رب العرش مبدعها، قد أعجزت كل جن وإنسان. عبد أنا وهو رب لا شريك له، هو الغني وإني المجهد الواني. أحتاج كل ثواني العمر رحمته، لولاه ما كنت، لولاه أنا الفاني. فكيف لا أتباهى حين أسمعه بما أحب من الألقاب ناداني. أليس حسبي أن الله خاطبني، والله أرشدني، والله وصاني. والعز لا يرتجى إلا بمنهجه، وبعده ليس من عز لإنسان. وهو الشعار لنا مما نكابده، وهو السبيل إلى جنات رضوان. نعم، إن أردت الطريق إلى جنة عرضها السماوات والأرض فاحفظ القرآن وترنم بآيات الرحمن. فالنبي يقول: اقرأوا البقرة وآل عمران فإنهما الفضل تأتيان كغمامتان أو كغيايتان أو كطير صواف تحاجان عن صاحبهما يوم القيامة. الله أكبر. القرآن شافع ومشفع، يأخذ بيده القارئ به في الدنيا الغير غافل والعياذ بالله عن القرآن حتى يدخله إلى جنة عرضها السماوات والأرض. نسأل الله ذلك من فضله. ثانيا من علامات أهل الغفلة قسوة القلوب. إذا بعد الإنسان عن القرآن قسى إيش؟ قلبه. وإذا قسى القلب لا يتعظ ذلك القلب لا للوعد ولا للوعيد ولا للتخويف ولا للتهديد، والعياذ بالله. قلب قاسي ليس فيه الراحة والسعادة والطمأنينة، قلب بعيد كل البعد عن رحمة الله، لا تدمع عينه ولا يخشع قلبه. ربما اثنان يصليان بجوار بعضهما البعض في صف واحد، هذا يبكي وذاك قاس قلبه لا يخضع ولا يلين. ما الفرق؟ هذا مع القرآن تلاوة وتدبرا طول أيامه وحياته، وهذا لا يقرأه إلا يوم الجمعة وفي رمضان فقط، بل ربما لا يقرأه أبدا والعياذ بالله. إذن قسوة القلب من ماذا؟ من تلك الذنوب والمعاصي، من سماع أغنية ماجنة، من تقليب صفحات كتاب لا يمت للإسلام بصلة، مع شياطين الإنس والجن. اتصل أحدهم علي اسمه محمد في يوم من الأيام، قال: يا شيخ أريد أن أنتحر. قلت: لماذا يا أخي تنتحر وأنت تنتسب إلى هذا الدين الحق، إلى دين الإسلام واسمك محمد؟ قال: طفشت يا شيخ، أصابتني الهموم والأحزان والأكدار من كل جانب، لا أجد لحياتي طعما ولا لذة ولا راحة ولا سعادة. فما زلت معه أحبتي أجادله برفق وبلين
حتى قابلته يوم من الأيام في جدة وجلسنا سويا عدة أيام، فشرح الله صدره للهداية. وأبشركم هو حافظ للقرآن الآن، والحمد لله على فضله ومنته. ليس ذلك بفضله، إنما هو بفضل الله. لما حس بالغربة والبعد عن الله رجع إلى القرآن فأحس بالراحة. وسألته يوم من الأيام فقلت: ها يا محمد، كيف تجد نفسك الآن؟ قال: الحمد لله، والله أجد الراحة والسعادة. قلت: تريد أن تنتحر؟ قال: لا يا شيخ، أعوذ بالله، هذا كان قديما وكنت في غفلة عن القرآن وعن الهداية، أما الآن فأنا في نعمة وفضل. فأنت يا من أعطاك الله نعمة الهداية ونعمة القرآن حافظ عليها، تمسك عليها، فقلوب العباد بين أصبعين من أصابع الرحمن، لا من أصابع الرحمن يقلبها سبحانه وتعالى كيف شاء. قسوة القلوب أحبتي هي التي تبعدك عن السعادة وعن الاستقرار النفسي وعن الطمأنينة وعن النقاء والصفاء. ارجع إلى القرآن وإلى مائدة سنة النبي العدنان صلى الله عليه وسلم. ارجع إلى القرآن ففيه زوال للقسوة التي في قلبك. فقد قال الله: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. أولئك في ضلال مبين. نعم أحبتي في الله، من علامات أحبتي أهل الغفلة التكاسل عن الطاعات. التكاسل عن الطاعات، فالغافل كسول خمول عن أداء الفرائض والواجبات، بل ربما متخلف عن أداء الجمع والجماعات. إن صلى لا يعرف السنن الراتبة بعد الصلوات، كالطائر المحبوس في القفص بعد الصلاة، لا يعرف قيام ليل ولا سنة الضحى ولا صيام التطوع كصيام يوم عرفة وعاشوراء وغير ذلك من السنن، بل ربما لا يبادر إليها ولا تهوى نفسه ويقول: الله غفور رحيم. أنتم لا تشددون علينا، لماذا قد أغلقتم علينا كل المنافذ؟ وهو قد فتح لقلبه ولنفسه تلك الذنوب فوقع والعياذ بالله في الغفلة. لذلك الغفلة صفة من صفات أهل النفاق، صفة من صفات أهل النفاق. فقد قال الله: إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. يا غافلا عن إله الكون يا لائي، تعيش عمرك كالمذهول كالساهي. الجأ إلى الله واكسب قربه كرما، والله والله لا تلقى سوى الله. يا غافلا عن إله الكون يا لاهي، تعيش عمرك كالمذهول كالساهي. الجأ إلى الله واكسب قربه كرما، والله والله لا تلقى سوى الله. فوض له الأمر واقصد بابه، فله لطف خفي ونعم الآمر الناهي.
له صلاتي وتسبيحي ومعتقدي، وجهت وجهي لرب دينه جاهي. من علامات أهل الغفلة والغافلين رابعا التساهل بالمعصية وعدم المبالاة بها أو بالوقوع فيها. واسمع وتأمل معي رحمك الله عن أناس سهل عندهم الوقوع في الذنب. النظر إلى الحرام سهل، سماع الحرام سهل، التكلم بالغيبة والنميمة والسب والشتام سهل عندهم، ربما تركه للصلاة يسهل عنده، يصليها جمعا وقصرا، بل ربما يصليها دفعة واحدة والعياذ بالله. وما علم ذلك المسكين أن الله غفور رحيم لكنه شديد العقاب. إن أردت أخي أن يبعدك الله عن صفات وعلامات أهل الغفلة فتأمل ما قاله الله. قال الله سبحانه: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. لا تظن أن الرحمة في غير ذلك. الرحيم سبحانه يغفر لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى، لا يغفر لغير ذلك أبدا إلا إذا أراد سبحانه وتعالى. إلى متى أنت في لهو وفي لعب يغرك الخادعان الحرص والأمل، وأنت في سكر لهو ليس يدفعه عن قلبك الناصحان العتب والعذل. فزودي لطريق أنت سالكه فيها فعما قليل يأتك المثل، ولا يغرك أيام الشباب ففي أعقابها الموبقان الشيب والأجل. يا نفس توبي من العصيان واجتهدي، ولا يغرنك الإبعاد والملل. ثم احذري موقفا صعبا لشدته يغشى الورى المتلفان الحزن والوجل، ويختم الفم والأعضاء ناطقة ويظهر المفصحان الخط والخطل، ويحكم الله بين الخلق معدلة فتذكر الحالتان البر والزلل. خامسا من علامات أهل الغفلة والغافلين عدم الاتعاظ والاعتبار. مهما يسير في الأرض ويسافر يمنة يسرى، يذهب يترحل بين البلدان ويرى مصارع القوم ومصارع الأمم السابقة فلا يتعظ ولا يعتبر، ربما يشارك أهل العصيان عصيانهم ويكون معهم والعياذ بالله في ضلالهم. قال الله سبحانه وتعالى: أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. يتأمل، هناك دول تعيش فقر وكوارث وحروب طاحنة وبؤس ومعاناة وأمراض فتاكة ونكبات ومصائب من حولنا، ونحن في أمن وأمان وسعادة واطمئنان. فاحمدوا الله أحبابي، احمدوه. أنت أيها الغافل عن ذلك، غافل عن أمنك وعن حياتك في سعادة وطمأنينة. غيرك لا يأمن على نفسه وعلى أهله وعلى أولاده وعلى ماله، وأنت تعيش في بحبوحة الأمن والراحة والسعادة والطمأنينة. الغافل يمر عليه ذلك ولا فائدة، بل ربما لا عبرة، بل ربما تكلم وقال: نحن في ضنك ونحن في هم ونحن في غم، وما ذلك والعياذ بالله إلا من حاله. قال الإمام أحمد إمام أهل السنة: لما فتحت قبرص فرق بين أهلها فبكى بعضهم إلى بعض
يقول بعض الصحابة والذي روى ذلك الإمام: رأيت أبا الدرداء جالسا وحده يبكي، فقلت: يا أبا الدرداء، ما يبكيك؟ في يوم أعز الله فيه الإسلام وأهله. قال: ويحك ويحك، ما أهون الخلق على الله إذا هم أضاعوا أمره، بينما هي أمة قاهرة ظاهرة لهم الملك، تركوا أمر الله فصاروا إلى ما ترى. نعم والله، نعم والله، لا معتبر لا مزدجر لأهل الغفلة، لأن قلوبهم بعيدة، لا يرى إلا الشيء الحاضر، ولا يفكر في عواقب الأمور، ولا يتأمل، ولا يأخذ من الأحداث والمصائب التي حوله عظة وعبرة. وصدق فيه قول الشاعر: كأنك لم تسمع بأخبار من مضى، ولم تر في الباقين ما يصنع الدهر، فإن كنت لا تدري فتلك ديارهم، محاها مجال الريح بعدك والقبر، فحتى ما لا تصحو وقد قرب المدى، وحتى ما لا ينجاب عن قلبك السكر، بلى سوف تصحو حين ينكشف الغطاء، وتذكر قولي حين لا ينفع الذكر. والله لا يصحو الغافل. متى يصحو الغافل؟ عند الموت، عندما يكشف الله عنه حقيقة ما هو فيه من غفلة، كما قال الله: فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. كشف الله عن حقيقة ما هو فيه من غفلة وبعد، وحقيقة ما هو فيه من معاصي وذنوب وموبقات كان يرتكبها. أتته السكرة، أتته اللحظات الحاسمة، أتته النقلة، تلك ساعة الرحيل التي يغادر فيها هذا الإنسان هذه الدنيا، يترك أمواله ودوره وقصوره. هناك ينتبه من غفلته، لكن لا ينفعه ذلك أبدا. سادسا، من علامات أهل الغفلة والغافلين، نعوذ بالله من حال أولئك، عدم الحرص على معرفة الأحكام الشرعية والجهل بالدين وبأموره. فترى الغافل معرض عن الأحكام الشرعية. متى يأتيك؟ إذا وقع بمصيبة أو مشكلة أو طلاق مع زوجته، أتى لكي يسأل. نقول: أين كنت قبل ذلك؟ والله سبحانه يقول: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. إن صلى كناقر الغراب، تقول له: يا أخي صلاتك باطلة، قال: يا أخي الله غفور رحيم. إن صام وهو يجرح صيامه بالذنوب والموبقات ليل نهار. وإن حج كذلك بعصيان وبغير ذلك، والعياذ بالله. إذن هو لا يعظم شعائر الله الزمانية ولا المكانية. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم شبه أولئك الغافلين بالقيعان، تلك الأرض التي لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ ولا عشبا، لأنهم لا يعرفون أحكام دينهم من حلال أو حرام أو واجب أو مندوب. سابعا صحيح، من علامات أهل الغفلة والغافلين عدم الاستعداد ليوم القيامة والركون إلى الدنيا والاطمئنان بها. اسمع وتأمل ماذا قال الله عن أولئك. قال سبحانه: إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. العقوبة: أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. 4 صفات إذا اجتمعت في ذلك الإنسان أدت به والعياذ بالله إلى النار، وبئس القرار.
وأعظم تلك الصفات هي الغفلة، أن تكون غافلا عن وعد الله وعن وعيده وعن تخويفه وعن تهديده وعن جنته وناره، لا يفكر في هذا أبدا، إنما يفكر في هواه وشهوته والعياذ بالله. ثامنا من علامات أهل الغفلة والغافلين حياة الغافل لا تعرف الجد، مستخف بالأمور غير جاد، في لهو وعبث حتى في أصغر الأشياء في حياته، فما بالك بالآخرة؟ هذا الكلام ليس من عندي، إنما هو تدبرا من كتاب ربنا سبحانه وتعالى. اسمع ماذا قال الله: اقترب للناس حسابهم. ألم يقترب الحساب أحبابي؟ والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: بعثت أنا والساعة كهاتين، وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب، لكن الناس غافلة. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم. ترى كثير من الشباب مستخف في أمر الصلاة، إن صلى بوضوء ناقص، وإذا توضأ أبقى شيئا من يد أو رجل لا يمسها الماء، بل ربما كانت صلاته عبثا. 23 سنة مدرس ثالثة ثانوي أنا والحمد لله، وقد مررت بنماذج كثيرة من الشباب هذه هي صفاتهم، لكن شبابنا فيهم الخير والحمد لله، شبابنا فيهم الكثير، فيهم الخير. ذلك الشاب المحافظ على صلاته، المواظب على أمور دينه، البار بوالديه، ونعم ذاك الرجل. أما ما ذكرته فكثير من الشباب مستخف غير جاد، هازل في أمور الدين، فما بالك في أمور الآداب والأخلاق. بل ربما يمر بسيارته والمسجل يصدح بأعلى أغنية، لا يبالي بمشاعر المصلين ولا يبالي بالناس حوله، كأن الشارع صنع له لوحده، ليس هناك أدب ولا خلق ولا احترام ولا تقدير لمن حوله. أليست هذه غفلة؟ أليست هذه غفلة يا عباد الله؟ ترى تمر في الأسواق، ترى شباب يتحرشون بفتيات وبنساء، بل ربما بمحجبات. أليست هذه غفلة؟ نعم والله غفلة. بل ربما إذا فاز فريقه المحبوب يقدم فنون العشق والغرام من تشجيع وسباق وتفحيط وغير ذلك. والله أحبتي رأيت منظرا لا أنساه طول حياتي. في إحدى فوز تلك الفرق مر أولئك الشباب بذلك الشارع، فإذا عامل النظافة يعمل في وظيفته، فأخذوه فرموه في الزبالة أكرمكم الله. أليست هذه غفلة؟ منظر والله لا أنساه، غفلة عظيمة جدا لأولئك الشباب الذين غفلوا أشد الغفلة عن حياتهم، هزل وجد غير جاد. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: كل أمتي معافى إلا المجاهرون. يا أخي عندك ذنب ومعصية افعلها أنت سرا مع خالقك، فربك غفور يغفر لك، لكن لا تفعلها أمام الناس، فربك لا يغفر لك، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي معافى إلا المجاهرون. فما لك ليس ينفع فيك وعظ ولا زجر، كأنك من جماد، ستندم إن رحلت بغير زاد، وتشقى إذ يناديك المنادي. فلا تأمن لذي الدنيا صلاحا
فإن صلاحها عين الفساد، ولا تفرح بمال تقتنيه فإنك فيه معكوس المراد. وتب مما جنيت وأنت حي، وكن متنبها قبل الرقاد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ من علامات أهل الغفلة تاسعا: الغافل تجده لا يوقر شعائر الله الزمانية ولا المكانية، يعني لا يعظمها. فرمضان مثلا شهر طاعة وعبادة يجعله شهر أكل وشرب ونوم، بل ربما شهر معصية وترك للواجبات وتقاعس عن الطاعات. كذلك الحج لا يراعي قداسة الزمان ولا المكان، من أصحاب الرفث والجدال والفسوق والعصيان. عاشرا من علامات أهل الغفلة عدم قبول الحق والتكبر عليه. إذا نصحته، أمرته بالمعروف، وجهت له النصيحة برفق وبحكمة وبأدب، أخذته العزة بالإثم. لا يذعن لحق ولا يقبل نصح. الغرور والتكبر عنوانه، ولا حول ولا قوة إلا بالله، بل ربما يزدر الناس ويحتقرهم إما بنظره أو بشكله أو تصرفه. 11 من علامات أهل الغفلة الكفر بالنعمة والطغيان في الأرض. لا يقدر تلك النعم ولا يشكر الله على ما أعطاه. من أجل النعم أعطاه عينين ويدين ولسان وأنف ورجلين وفرج وجسم يمشي بها، ولو تفكر في نعم الله ما مشى والله بها ساعة. تحسس أخي سمعك وبصرك، هل فقدت فيها؟ هل فقد شيء منها؟ صحيح، معافى، وأنت بعيد كل البعد كافر، بل ربما تعصيه بنعمه، تعصيه بتلك النعم، فتنظر العينين إلى ما حرم الله، وتسمع الأذنين ما حرم الله، ويتكلم اللسان بما حرم الله، وتمشي إلى ما حرم الله. أليست هذه غفلة؟ والعياذ بالله. إذا كنت في نعمة فارعها، فإن الذنوب تزيل النعم، وحطها بطاعة رب العباد، فرب العباد سريع النقم. وإياك والظلم مهما استطعت، فظلم العباد شديد الوخم. وسافر بقلبك بين الورى، لتبصر آثار من قد ظلم. أرأيت بعد هذه العلامات أن أكثر الناس غافلون بالله، أن أكثر الناس متبعون لأهوائهم، مفرطون فيما ينفعهم ويعود في صالحين، كما قال الله: وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وقال سبحانه: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. إذن لنعلم أحبابي، إخواني وأخواتي، أن الغفلة داء وضيق ومرض خطير قد استحوذ على القلوب وتمكن من النفوس واستأثر الجوارح والأبدان إلا من رحم الله. فأكثر الناس اليوم يعيشون في غفلة حقيقية عن الله سبحانه وتعالى والدار الآخرة. قد فتنتهم الدنيا بزخارفها، غرهم طول الأمل، وتمكن من قيادهم الهوى والشيطان والنفس الأمارة بالسوء، ومع ذلك يحسبون أنهم يحسنون صنعا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا، الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أخي الحبيب، أختي المسلمة، تفكر في من غادر من أقاربك ومن جيرانك ومن أصحابك ومن أحبابك. كنت سويا أنت وإياه، تمشي في سيارة واحدة، فجأة غادر وبقيت أنت لوحدك، وقد نجاك الله
ربما تظن في نفسك وفي قرارة اعتقاد قلبك أن فلان مشى وهو لا يصلي، بل ربما عاق لوالديه، بل ربما قاطع لرحمه، غير ذاكر لله، مرتكب لكثير من الذنوب والمعاصي والموبقات، وتدعو له بالرحمة ونسأل الله أن يغفر له ويدخله في رحمته. لكن لا بد أن تعتقد كذلك أنك هل تسير في طريقه كما سار أو تغير الطريق. لا بد أن تغير، لا يختم لك مثل ما ختم لفلان، مات وهو لا يصلي، مات وهو عاق، مات وهو قاطع والعياذ بالله. أقول لك شعرا: هل كان قبلك للذات مرتاحا، لو شفه ذكر ذنب قد مضى ناحا، لله عبد جنى ذنبا فأحزنه، فظل حيران يذري الدمع سفاحا، فاسفح دموعك عن ذنب أصبت به، فرب دمع جرى للخير مفتاحا، ورب عين رآها الله باكية، خوف القبور ستلقى الروح والراحة، لا تأمنن وقوع الموت إن له لأنفسا من جميع الخلق مجتاحا، لا يترك الموت بيتا حشوه فرح إلا أعاظهم ذلا وأتراحا، أهل القبور أبينوا عن قبوركم، هل تستطيعون لي بالرد إفصاحا، ماذا لقيتم وماذا بعد قيل لكم، لما فقدتم من الأجساد أرواحا، الناس في غفلة عما يراد بهم، من كان ذا بصر فالصبح قد لاح. لا بد أن تكون ذا بصر وذا بصيرة من أمرك وفي حياتك، تكون صاحب همة وعزيمة صادقة، تستطيع أن تدرك ما فات وأن تتوب إلى رب الأرض والسماوات، فلا تكن من الغافلين. فمتى تصطلح مع ربك؟ متى تقتدي بنبيك صلى الله عليه وسلم؟ ألم تعلم أن الغفلة هي إبطال ذلك كله؟ نعم والله، الغفلة تبطل أن تصطلح مع ربك، وتبطل أن تقتدي بحبيبك صلى الله عليه وسلم. يا رب، يا رب رحماك بي، يا رب رحماك بي، فإنني بشر، لو لم أكن بشرا ما كنت عاصيك، فاغفر ذنوبي وزلاتي فقد كثرت، فإنني بالذي أجني ملاقيك. رباه هذه فؤادي، رباه هذا فؤادي خائف وجيل، لكنه رغم كل الخوف راجيك، والعين باكية والنفس شاكية، والأمر يا خالقي ليس بخافيك. رباه هذه يدي تمتد ضارعة، فلا تردن يا مولاي داعيك، وهذه شفتي يا رب ناطقة بالذكر والشكر، كم باتت تناجيك. إذا ذكرت ذنوبي قلت واسفي، وإن ذكرتك أملت الرضا فيك. أحبتي، مع هذه العلامات، بل ربما هي موجودة في البعض منا وأنا أولكم، ونسأل الله أن يغفر لنا، لا بد للإنسان أن يجاهد نفسه وأن يعود إلى خالقه سبحانه وتعالى، وأن يتوب إلى الله من غفلته. فمتى استحكمت الغفلة على القلوب أدت إلى الرضا بالكفر وانشراح الصدر، بل ربما طبع وختم على تلك القلوب كما قال الله: أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم
وأبصارهم وأولئك هم إيش؟ وأولئك هم إيش؟ الغافلون. قال ابن القيم رحمه الله، واسمع للكلام النفيس واكتبوه بماء الذهب، كلام جميل في الفوائد. يقول ابن القيم: الغفلة عن الله والدار الآخرة متى تزوجت باتباع الهوى، اكتبوها، الغفلة عن الله والدار الآخرة متى تزوجت باتباع الهوى تولد منها ماذا؟ فساد أحوال العالم كله. فالغفلة تحول بين العبد وبين تصور الحق ومعرفته والعلم به، فيكون من الضالين. واتباع الهوى يصده عن قصد الحق وإرادته واتباعه، فيكون من المغضوب عليهم والعياذ بالله. انتهينا من العلامات. أما المظاهر، مظاهر الغفلة في حياة الناس كثيرة جدا. أولها الشرك بالله. الشرك بالله من أعظم صور الغفلة. فتجد الناس يعبدون المال والهوى والنفس والشيطان أكثر من عبادتهم لله. ربما أناس يتسمون بالمسلمين يطوفون حول القبور، يذبحون لها، يذبحون للجن والشياطين، يذهبون للسحرة والمشعوذين، لا يتوكلون على الله. هذه صورة من صور الإشراك، وهي والحمد لله غير موجودة في بلادنا. لكن في صورة للإشراك أكثر، هي عبادة إيش؟ الهوى وعبادة المال، تعيس عبد الدينار وعبد الخميسة، وعبادة النفس والشيطان والعياذ بالله. من المظاهر كذلك الكفر والفسوق والنفاق. الكفر والفسوق والنفاق، أعدد لكم المظاهر حتى الوقت قد أزف بنا. من مظاهر الغفلة كذلك ثالثا تضييع الصلوات، عدم الاهتمام بمواقيتها وبأركانها وواجباتها وسننها ومستحباتها. ولن تجد، والله أقولها صدقا، إن وجدت قلبك في صلاتك فأنت بعيد كل البعد عن الغفلة، وإن وجدت أنك لست في صلاتك فأنت من أهل إيش؟ الغفلة. الصلاة معيار، والله إن الصلاة أحبابي إخواني معيار لك. إن وجدت نفسك خاضع خاشع ذليل منكسر منطرح بين يدي خالقك في صلاتك فرضا أو نفلا، فأنت بإذن الله لست من أهل الغفلة. وإن وجدت نفسك لا تدري كم قرأ الإمام وكم صلى، مشغول ببيتك وبعمارتك وبتجارتك، فأنت والعياذ بالله من أهل الغفلة والعياذ بالله. من مظاهر الغفلة، وأقولها صدقا كذلك، طلبت يوما من أحد الشعراء شعرا في فضل الصلاة وفي أولئك الرجال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع، هم ليسوا من أهل الغفلة. فأرسل لي أبيات جميلة أقولها لكم: إن أردت النور والسعادة والحياة والطمأنينة ففي صلاتك، وإن أردت أن يبعدك الله عن أهل الغفلة فصلاتك تبعدك عن محافظتك عليها في أوقاتها وبأركانها وبواجباتها وسننها ومستحباتها، أنت بإذن الله لست من أهل الغفلة. يقول الشاعر: النور يشرق في رباك مع الصلاة، وتعيش بالركعات في كنف الإله، فهي الصلاة حياتنا ونعيمنا، وبها نذوق السعد في معنى الحياة. فإذا الهموم تجمعت أو أجمعت والحزن يرسم لونه فوق الشفاه، فاسجد لربك في الدياجي خاشعا، تجد السعادة عندما تحنى الجباه. وإذا تراكم حزن ليلك جاثما فارفع يديك إليه، ما أحلى دعاء. هذه الصلاة نجاتنا من حزننا،
في أرضنا وغدا سيغمرنا ضياء، وغدا بأنوار الصلاة مسيرنا، نور يتممه الإله لمن دعا، فاحفظ صلاتك كي تجد ثمراتها، والرب فاعبده لتنعم في رضا. من مظاهر الغفلة قلة تلاوة القرآن وقلة ذكر الله. من مظاهر الغفلة ترك الدعاء واللجوء إلى الله في المصائب والهموم والأحزان. من مظاهر الغفلة التشبه بأعداء الدين في ملابسهم وأحوالهم، وذلك تجدونه في شبابنا وفي فتياتنا وفي كثير من الناس، يقلدونهم في ملابسهم وفي أمورهم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من تشبه بقوم فهو منهم. بل ربما يقلدونهم في أغانيهم، بل ربما ألحد ذلك والعياذ بالله، وانتشر الإلحاد عند كثير من الناس، تجده ملحدا ألحد من كثرة التشبه وكثرة الغرور بما عند الكفار من تطور، وهو خداع والعياذ بالله لشبابنا. من مظاهر الغفلة والغافلين مصاحبة الأشرار. يتربى ذلك الشاب في أحضان صديق فاجر يعلمه فنون اللهو والمجون والخلاعة والميوعة بشتى صورها وأشكالها. كلام ذلك الصديق مقرب إلى قلبه من كلام أمه وأبيه وبعض أقاربه الناصحين له. وأقولها والله بصدق، العقوق اليوم انتشر. يشتكي الآباء والأمهات عقوق الأبناء، قصص محزنة مؤلمة كثيرة جدا لا تخفى عليكم، وما ذلك إلا من غفلة الآباء والأمهات وغفلة الأبناء كذلك عن بر آبائهم. من مظاهر الغفلة والغافلين كثرة الأكل والشرب والنوم والمخالطة. كثرة إيش؟ الأكل تجعلك قاسي القلب وفاترا في طاعة الله، والنوم والمخالطة قد تستغربون لا غرابة، فكثرة الأكل والشرب والنوم تؤدي كما قال ابن القيم إلى فساد القلب، إلى تكاسل الجوارح عن الطاعات، وإذا كسل وتكاسلت الجوارح فسد القلب وأدت به إلى الغفلة كما قال به رحمه الله. من مظاهر الغفلة الاستهانة ببعض السنن والأحكام والتقليل من شأنها، مثل حلق اللحية، شرب الدخان، إسبال الإزار، التبرج، السفور، خروج النساء متعطرات متزينات وما تدري أنها وقعت في الزنا والعياذ بالله، تفعلها بغير قصد، لكنها تقع في ذلك الحديث الذي عناه النبي صلى الله عليه وسلم. استهانة بعض الفتيات بخطورة الهاتف والاتصال، فيقع بعض منهن في شراك المصيدة التي ينصبها بعض الذئاب حول الفريسة، وتأتي بالعار والفضيحة لها ولأهلها. وكم من القصص المؤلمة التي كانت نهايتها حزينة ظرفت فيها الدموع والأحزان. على ماذا؟ على غفلتك. لا بد أن تنتبه تلك الفتاة العفيفة الصينة لأولئك الذئاب الذين يريدون أن يصطادوها. البداية مكالمة هاتفية عفوية انتهت إلى قصة حب وهمية إلى عار وشنار والعياذ بالله وفضيحة. من مظاهر الغفلة كذلك عدم قيام الإنسان بواجبه اتجاه نفسه وأهله من أبناء وبنات، حقهم صغارا وعقوهم كبارا. فالأسر اليوم أغلبها إلا من رحم الله لا تعرف كتاب الله، لا تلاوة لا تدبرا، كتابها الأفلام والمسلسلات والقصص الغرامية والأغاني الماجدة. تجد الأب مشغول بالدنيا وبالجلسات والاستراحات، يأتي في أوقات متأخرة من الليل. كيف يستطيع هذا الأب أن يربي؟ وكذلك الأبناء متسكعين، والأم كذلك مشغولة بالموضة والأسواق ومجالس الغيبة. كيف يستطيعون أن يربوا؟ غفلة عن الله
داء استحكم في تلك الأسرة. وكم من الأسر الغافلة والعياذ بالله. من مظاهر الغفلة الاهتمام بالمظهر دون الجوهر، وهذا للصالحين وأنا أولكم. نحن نهتم بالمظاهر ولا نهتم بصلاح القلوب في إخلاصها لله، ونسأل الله أن يجعلنا وإياكم من المخلصين. نسأل الله أن يخلص أقوالنا وأفعالنا وأن يجعلنا من أهل الإخلاص. كذلك الجوهر أن يمتلئ هذا القلب حبا للآخرين ونصحا وأمرا بالمعروف، وألا يكون فيه غل ولا حقد ولا بغضاء ولا ضغينة أبدا. نسأل الله أحبتي بمنه وكرمه أن يبعدنا عن الغفلة. هذه هي مظاهر الغفلة. أخيرا أقول أختم، آخر مظاهر الغفلة، الغفلة عن العدو وما يخطط له من القضاء على الإسلام وأهله. أعداء الدين من يهود ونصارى ووثنيين يريدون أن يخططوا وأن يقضوا علينا بأي وسيلة كان. يريدون أن يضيعوا هذا الأمن الذي نعيشه والأمان، هذه النعمة التي نعيشها، فهم يخططون ليل نهار إلى ضياع ما نحن فيه من نعمة عظيمة. فانتبه، انتبه لمكر الأعداء، يمكرون مكرا كبارا ليلا ونهارا وأنت غافل في شهوتك وفي معاصيك وفي ذنوبك. أقول أخي الحبيب، إذا علمت تلك العلامات وتلك المظاهر فحاول أن تتجنبها وألا تكون فيك، فهي العلاج بإذن الله لك من داء الغفلة. نسأل الله أحبتي بمنه وكرمه أن يغفر لنا ولكم، وأن يجنبنا ذلك الداء الخطير، وأن يجعلنا من الذاكرين لله كثيرا والذاكرات، وأن يغفر لنا ويتجاوز عن تقصيرنا وخطئنا وعمدنا وجهلنا، وأن يحبب إلينا الإيمان وأن يزينه في قلوبنا، وأن يكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وأن يجعلنا من الراشدين. أحبتي، إخوانكم في هذا المكتب وفي هذا المخيم بذلوا جهدا عظيما في التهيئة كل عام وكل سنة، وأنتم تشاهدون هذه الجهود المباركة الموفقة، وتعلمون أنها ما أتت عبثا، فلو كانوا مفرطين غافلين لما صار ذلك، لكنهم جادين عاملين ليل نهار لكي يخرج هذا المخيم بهذه الصورة الطيبة المباركة. فهذا المخيم يحتاج دعمكم ووقوفكم، يحتاج وقفة منك أنت يا من تحضر إلى هذا المخيم بما تجود به نفسك، بما يعطيك الله من مال ولو ريال. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: سبق درهم 1000 درهم. بريالك تدعم هذا المكتب التعاوني وهذا الوقف الخيري الذي فيه الخير والهداية لنا جميعا ولأسرنا ولشبابنا ولفتياتنا. فلا تبخل أخي الحبيب وأختي المسلمة، لا تبخلوا جميعا بما أعطاكم الله، فالمال مال الله، وقد قال الله: وآتوهم من مال الله. فمال الله هو الذي أعطاك ذاك، فتصدق بما أعطاك الله لهذا المكتب حتى يقوم، فهو قد قام بمئات الآلاف من الريالات، وهم يريدون أن يسددوا هذا لكي يخرجوا من فتنة من أزمة الدين. ونسأل الله أن يوفق الجميع لكل خير، وأن يجعلكم مباركين أينما كنتم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.